صحة عيدكم، ان شاء الله كل عام وانتم بخير، تعيدوا بصحة ولهنا، العقوبة ان شاء الله العام الجاي. كما راكم تشوفوا حالة اليتيم، حالة اليتيم اللي ما عنده حتى واحد، ما جا ليا حتى واحد. هاي لك كيما الحلوة كيما حطيتها كيما قعدت، كيما حطيتها كيما قعدت. يمات ميتة وبابا ميت، درت الحليب ما جاني حتى واحد، normal عادي. المهم هذه هي. انا راح نستقهوى وحدي دوكا، انا راح نستقهوى وحدي. كل عام وانا بالف خير، العقوبة ان شاء الله العام الجاي. هاي لك الحلوة اللي درتها، كيما درتها كيما قعدت تشارك. درت les sablés ودرت المقروط والبقلاوه نديتها ما درتهاش. هذه هي، والحمد لله على كل حال. هذه هي حالة اللي ما عندها لا فاميليا لا حتى واحد اللي يجي يزورها، ما كان اللي يجي يغفر عليها، ما كاين حتى واحد. عندي ربي سبحانه، عندي ربي العزيز الغالي. هذه هي. دوكا راني حنسقهوى، واش ندير؟ ما كانش كان كاين ماما وبابا، كان راهم جاو طلاو عليا وجاو سقساو عليا. هذه هي، ناس كامل راهم يجوا لهم الضياف وانا واحد ما جا ليا، عادي normal. المهم هذه هي حبوباتي. انا نروح نسقهوى، راح نكمل ندير الفطور. هاكو تشوفوا هذه هي الاجواء تاعي، ولادي راهم قاعدين هيها، البركة فيهم. هذه هي، وانا نستقهوى وحدي عادي. المهم حبوباتي، ان شاء الله في فيديو جاي. شوفوا الحلوة تاعي كيفاش خرجت، جات ولا غير ما شاء الله، جات هايلة تدوب في الفم. وشنو les sablés عباكم اللي عندها دراري يفهموني، جبدوا لي الباطه طيحوها كامل، راح لها كامل هذاك السكر glace. المهم انا نسقاهم، هذه هي. انا ما نديرش سكر parce que عندي سكر، عندي سكر، ما نديرش في الحليب سكر، خاطر déjà اصلا لازم ناكل غير شوية هكا. هذه هي، ما جا حتى واحد، دايما كل عام هكا ما يجيني حتى واحد، وانا ما نروح عند حتى واحد، ما عنديش وين نروح. عندي جداتي برك مسكينه مريضه كبيرة، نروح نزورها برك، هذاك واش عندي، غير جداتي مسكينه، هذاك واش عندي، نروح نزورها. ما عندي اللي يجيني، ما عندي وين نروح، حالتي اللي ما عنده حتى واحد. هذه هي. المهم حبوبات قلبي، حبيت نطلع لكم هذا الفيديو باش نعيد عليكم نتوما عائلتي تانية اللي ما عنديش كما يقولوا. المهم حبوباتي، انا راني مريضه شوية، راني ب la grippe، سكتو برك، دارت فيا حاله. المهم خياتي، تعيدوا بالصحة والهنا، ربي يحفظ لكم فاميلتكم، عائلتكم، ولادكم، وان شاء الله تكونوا بخير كل عام وانتم بخير. وهذه هي الدنيا حبوباتي، ليتيم صح يتيم. انا حسيت نحس لها بزاف في العيد، نحس لها بزاف هذا كي ما يجيني حتى واحد، ما يدقدق على بابي حتى واحد. المهم عميراتي، طليت عليكم بهاد la vidéo، شنو تقولوا غابت علينا، parce que راني مريضه شوية، بصح ما حطيتش، هاني جاية. ان شاء الله فيديو الجاي حبوباتي نروح ندير لبنتي، هادي حندير لك، راني جاية. المهم عميراتي، ان شاء الله فيديو الجاي.